شو تسوي؟ يسوي شغل زيادة هقانا ماما. احاول اجهز افكار جديدة حق الايام الجاية. اي افكار يا ابو الافكار انت؟ افكار حق التصوير. ايش فيك نسيتي؟ تبي افكار؟ انا عندي افكار جديدة. انا اروح اسوي شاي ماما. تمام، سمعت اللي انا سمعته ولا يتهيأ لي؟ لا سمعت. انا ما اسمع ولا شيء من اللي تقوله. ولا انا. شو تقول ذي؟ ايش تراني اقول لك، احنا لازم نلقى طريقة نسمعها شو تقول. إيه. انا عندي الحل. شنو؟ قول بسرعة. يلا. ما ادري، احس ان كشفوني. اندروا ترى ورطة هاي بروحها مصيبة سالفة. ايه زين يلا يلا bye، بنتفاهم بعدين. يلا bye. نعم ماما، انا يجي الحين. كل شيء مضبوط؟ متأكد؟ اي معليش، كل شيء تمام. نعم ماما. سمعي، سوي لي بيض شكشوكة، حطي لي فيه فلفل أخضر حار، وأبي دلة كرك بدون سكر. ها أنت تمام وش تبي؟ 9 قطع نجت، عيش، دياي، ولا تنسين تحطين كاتشب على الشيبس. ماما في باقي اكل مال امس، انا اسوي حار؟ يا أكل مال أمس ما بقى إلا لقمتين، بكفي من ولا من؟ روحي يلا سوي اللي قلنا لك عليه، يلا. ان شاء الله ماما. ألو. ها سمعوك؟ لا ما ابغى تسمعوني. وانت ايش دراك؟ اقول على طلباتهم المعتادة ولا كنا صار شيء. بس هاي مو بمبرر انهم ما يسمعونك. بابا اذا شكوا فيني صار لي سنين وياهم، بيربوني بعز الظهر وحافية بعد. ولا التحقيق اللي ما بيروح بين يومين ليه يمكن 6 شهور، اعرفهم. ايه الله يستر. ماما كله اكل جاهز. سويتي كل شيء خلاص؟ اي ماما الحمد لله. تدرين لو الشكشوكة ملح زيادة ايش بسوي فيك؟ ماما اكل مثل ما انتي، هب كم سنة انا اشتغل بيت مال انتي. يلا نروح ناكل. اعوذ بالله من العيوز النار، يا رب الليلة تعدي على خير. ها سمعتي؟ طلعتي مو بهندية. يعني طول هالسنين قصين علينا. كات، خلصنا التصوير، ننتقل للمقال الجديد. اوف اخيرا خلصنا تصوير هالحلقات. حق تليفونك، توكل على الله. بروح العب. الله وياك. ها انت شو تسوين؟ خلاص لا كبدي وانا البس هاللبس الهندي، بفتك منه. تدرين عاد تعال اعزمك على القهوة. يلا. لا.